شوي هيك مع الخطر. تفضل. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا بكم. كيف حالكم؟ اهلا وسهلا بكم. مرحبا يا اخي، كيف حالك؟ اي احد اخواننا، نعم احنا جايين لهون لنطمن على الوضع تل عران وتل حاصل، ووضع اخواننا واهلنا الكراد. نعم. الاعلام المغرض، اعلام النظام، اعلام ال PKK، بس كثير دعايات حاول خلق فتنة بيننا وبين الاكراد، بين العرب وبين الاكراد، احنا ما بنقول عرب واكراد، احنا سوريين كلياتنا. الحمد لله. احنا كلياتنا سوريين، كلياتنا اخوه واهل. هذا الموضوع انا بس جاي لاطمن فعلا هل وقع ظلم على الاهالي من قبل الجيش الحر؟ تفضل. على الاهالي فقط، هذا الكلام السؤال. الاهالي وقع عليهم شيء من الظلم؟ حدا من الجيش الحر اساء الى اخواننا واهلنا الاكراد؟ احنا جاهزين نحاسب. اي شكوى حجي، اي شكوى تعال. شيخي تفضل. اي شكوى نحن جاهزين. احنا جاهزين نحاسب اي واحد اساء. احنا جاهزين نحاسب اي واحد اساء الى اهلنا الاكراد في تل عرن او في تل حاصل، وحساب عسير جدا. تفضل عم، تفضل. تفضل. تفضل عم، تفضل يا اخي، تفضل معنا، تفضل. تفضل تفضل سلم على سلامات حجي. حياكم الله، الله يبارك فيكم. والله احنا جايين مخصوص بس حتى نتاكد انه ما في ظلم على الاهالي في تل عرن في تل حاصل. ان شاء الله ما في، ان شاء الله. وما يكون حدا اساء، اذا حدا اساء احنا جاهزين نحاسبه، وحساب عسير جدا. ان شاء الله. انتوا اهلنا، انتوا اخوتنا، واحنا من مئات السنين عايشين مع بعض. ان شاء الله. ما راح نسمح لحدا يوقع فتنة بيناتنا. ان شاء الله صحيح. مهما يكن، احنا صار في مشكلة مع ال PKK اللي هن غدروا فينا، وتم صار في معركة نعم مع ال PKK، وكنا نتمنى ما تحصل هي المعركة، لانه احنا لا يمكن نقاتل الا اللي بيقاتلنا. طبعا. فانا الموضوع هذا اطمنت هلا انه انتم الحمد لله ما في. واخي احنا مكاتبنا مفتوحة، هي اخونا ابو علي قائد غرفة عمليات سفيره، قدم ابو علي، واحنا مكتبنا موجود في حلب. اي لحظة مكتبنا مفتوح للجميع، اي اساءه بتصدر من قبل الجيش الحر بامكانكم، مكتبنا مفتوح للجميع، ونحن جاهزين نحاسب اي واحد. الشباب كله. ونحن بنسد كل شيء، اي شيء صار بعد اذن نحن حاضرين، اي شكوى اي تجاوز نحن متعهد نسده. احنا طلعنا بهي الثورة لندافع عن اهلنا، وانتم اهلنا. عز ان شاء الله، عز ان شاء الله، وانتم اخوتنا، لا يمكن نسمح انه حدا ينسأل له من اخواننا. ان شاء الله. الله يعطيكم العافية، واي شيء بلزمكم، اي شيء مساعدة احنا جاهزين. انتم اهلنا وعرضكم عرضنا، ومانا واحد وحياتنا وحده وتاريخنا واحد، ولن يمكن ان تحدث فتنة في هذه الارض. سوريا للجميع، ونحن خدام الثورة، نحن عسكري وخدام الثورة قولا واحدا. طيب. الله يعافيكم. الله يبارك الله يعافيكم. الله يبارك. شكرا. عفوا. السلام عليكم. السلامات. اهلا.